تحياتي لكم البنات الدراري، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا مزيانين. مرحبا بكم معايا في هذا story time هذا اللي غادي يكون شوية في شكل غادي نبين لكم على انني حمق، وحمق ديال بصح، ماشي زعما حمق حمق عادي، حمق في شكال spécial. المهم كملوا الفيديو حتى الاخر باش يعني تشوفوا اشنو درت. الاخوة الاخوات، كما كنعرف كلشي، انا واحد السيد هنا كنسكن هنا في اسبانيا، بالضبط في مدينة سانتاندير. الناس اللي متبعني راه عارفين هذه القضيه. كنسكن في سانتاندير في شمال اسبانيا، اللي تعتبر سانتاندير هي العاصمة ديال كانتابريا. المهم دابا كنوضعكم غير في الصورة باش تعرفوني فين ساكن. ساكن في هذه المدينة سانتاندير، عقلوا معايا على سانتاندير. وانا كنت في واحد المدينة سميتها ليريدا، مدينة سميتها ليريدا كاينه في كاتالونيا في اسبانيا. بين هاد ليريدا وسانتاندير كاينه تقريبا واحد 600 كيلومتر اولا 500، كيدي ليها عفوا كيدي ليها الكار في 7 السوايع 8 السوايع، تقريبا بواحد 50 اورو، تقريبا 45 اورو حتى 50 اورو. كيدي ليها حتى ال train الا بغيتي تهبط في بيلباو وتضرب واحد التماره، تهبط في بيلباو من ليريدا لبيلباو تهبط واحد 5 السوايع ونص، من بعد تهبط في بيلباو وتاخذ المترو من اباندو حتى station intermodale ديال بيلباو ديال الطوبيس اللي هي جات في سان ماميس. الناس راه عارفين هذه المسالة هذه اللي في اسبانيا. كتشد الطوبيس واحد الساعة ونص عاوتاني باش توصل لسانتاندير. المهم تتبقى معك القضية بواحد عاوتاني 50 اورو حتى 40 اورو. يعني باش نوضعكم في الصورة بالضبط، يعني باش تعرفوا داكشي اللي غادي ندير باش نبغي نمشي من هاد ليريدا لسانتاندير بواحد الطريقة ارخص. كان الاخوان شهر 2 ديال العام اللي فات، شهر 2 ديال العام اللي فات، ما كاين والو. كنت في ليريدا مدوز واحد الوقيته تما عند العائلة وداك الشيء. بغيت نرجع لسانتاندير. بان ليا الكار ما خدامش ليا، خوكم جيبو خاوي. بان ليا ال train تا هو ما بانش ليا فيه. قلت اش غنشوف. تخيلوا الاخوان شنو درت فاش مشيت في الطيارة. مشيت في الطيارة، ولكن كيفاش مشيت في الطيارة خصكم تعرفوا دابا. هنا فين كاين، هنا فين كاين يعني فين كاينه اللعبة كاملة. كما تعرفوا الاخوان، يعني الطيارة هنا في اوروبا شوية رخيصة، لكن انا داكشي اللي غندير غريب نوعا ما. ما غاديش نمشي من ليريدا سانتاندير. الناس اللي يعني كتقول غيمشي في الطيارة direct، لا، مشيت الاخوان من ليريدا حتى لساراغوسا. يعني نط الصباح قطعت واحد ال billet، انا نقول لكم شحال باش قطعت في الطريق. المهم غادي نشرح لكم كلشي. نط الصباح جمعت حوايجي، كنت مقطع déjà ال billet، قديت اموري، نط مع ديك 8 الصباح، فطرت، خرجت مشيت في حالي من الدار station ديال ال train ديال ليريدا بيرينوس. وصلت شديت ال AVE، شديت ال AVE او TGV من ليريدا لساراغوسا، دار بيا 45 دقيقة، حطني في ساراغوسا. هبطت في ساراغوسا عاوتاني، شديت واحد الطوبيس تما كيمشي خصيصا للمطار. خديت الطوبيس لان الطاكسي غالي، قلت راه الطوبيس حسن، داني ب2 اورو وشي حاجة، من الباب ديال station ديال ساراغوسا ديال ليسياس اللي كاينه تما حدا، يعني في الجهة ديال نافارا تما. المهم راه الناس اللي في ساراغوسا عارفينها. هبطت تما، خديت مع شي 10:30 تقريبا 11، شديت الطوبيس. باقي عاقل كانت معايا واحد ختنا، نشطت معاها شوية في الطريق وضحكنا ودرشنا، وديت الانستغرام ديالها من الاخر، في الاخر ملي تفارقنا في المطار. المهم ما علينا، مشيت في درت الطوبيس، وصلت للمطار ديال ساراغوسا، واحد المطار صغيور صغيور بزاف، ديال بحال المحطة ديال القامره، لا شنو القامره بزاف عليه، بحال المحطة، المهم ما بحال محطة صغيرة، بحال شي كراج، محطة صغيرة. المهم دخلت، تخيلوا اش غادي ندير، تخيلوا فين غنمشي باش نمشي لسانتاندير عاوتاني، فين غنمشي. شديت الاخوان، كانت عندي الطيارة مع 1:30، فين؟ من ساراغوسا لباري. ايه من ساراغوسا لباري. خديت الطيارة من تمايا، دخلت، مشيت هذاك كيتسمى هو ال mostrador، فين البيرو ديال enregistrement ديال Ryanair، واحد الشركة منخفضة التكلفة. دخلت تما enregistré، طلبت assistance، طلبت المساعد وداك الشيء باش يوصلني حتى الطيارة. جا داني طندس، ما كاين لا يعني دوز غير داك الحوايج ديالك في السكانير، ما كاين لا ديوانه لا والو. دخلت طلعت في الطيارة، مشيت ساعة ونص، ساعة و35 دقيقة قامت عليا الطيارة. تقريبا ب6 اورو. طيارة ب6 اورو تقامت عليا من ساراغوسا لسانتاندير، من ساراغوسا لباري. ركبت مع الوحدة تقريبا نص جوج، المهم الطيارة شويه، شي ربع ساعة ال retard، جوج لا ربع، وصلت مع الثلاثه، ثلاثة وصلت لباري. هبطت الاخوان في باري، كانت الضبابه، انا باقي عاقل عليها، الضبابه والجو بارد. هبطت لقيت تما بواحد l'assistant جداني، قال لي: اودي فين باغي تمشي؟ قلت لي: راه انت عندي escale، عندي vol اخر، انا غنخرج برا. خرجت برا، درت واحد الدويره كان داك باري بوفي، واحد المطار ما كبيرش بزاف، خارج على باري بواحد 70 كيلومتر. انا ما كيهمنيش، انا اصلا ما غاديش لباري ندير فيها شي حاجه، انا غادي لباري على اساس نشرب قهوة ون démarrer بحالي لسانتاندير باش تقام عليا القضية رخص. المهم جلست شربت قهوة بشي 2 اورو 50 تما في l'aéroport، ماشي في البلاصة ديال فين كتسنى الطيارة ولكن برا كاع، برا في l'aéroport. شربت قهوة تما، استمتعت بالوقيته. باقي عاقل تلاقيت بواحد البنات كانوا غادي لبودابست، بقيت شاد معاهم تما الهضرة حتى مشاو، بقيت جالس. كان عندي الطيارة مع 5:30. المهم 4:30 نضت، جمعت الوقفه، خلصت داكشي اللي عليا، نضت غادي مشيت عاوتاني كنسول، وصلت للبيرو ديال l'enregistrement ديال Ryanair عاوتاني في باري. تمايا ريحت، قلت له: ودي كدا كدا، عندي سانتاندير، vol باري سانتاندير. قال لي: واش انت هو اللي جيت من ساراغوسا لباري؟ قلت له: هو انا. قلت له: انا هو هذاك. المهم ما قال والو، ما عقبش، كنتصور غادي يضحك ولا شي حاجه. المهم ما قال والو. طلعنا عاوتاني مشينا، اجا l'assistant مغربي، باقي كنعقل، بقى جالس معايا، شاد معايا ستون، كنهضروا على المدن كذا. قال لي: باغي نمشي للطاليان، باغي نمشي لساردينيا ناكل اللحم السردين. قلت له: الله يسهل عليك اخويا، سير تشمش مع راسك. طلعت الطيارة عاوتاني ساعة و تقريبا 35 دقيقه، ساعة و30 بحال هكا، مع شي 7 د العشية ديمارينا، تقريبا 6:30، 6 تقريبا. المهم بين 6 و7 ديمارينا. تحركت بين الطياره، كانت واحد البوينغ 737 ماكس 800، مشينا فيها حتى لمدينة سانتاندير. تقام عندنا le voyage تقريبا هو ب 6 اورو، يعني تقام كلشي تقام ب 12 اورو. وصلت لسانتاندير مع تقريبا 7:30 د العشيه، بعد ما مشيت من ليريدا لساراغوسا. شوفوا شحال زرت من المدينه: وصلت لساراغوسا، شديت الطيارة لباري، هبطت في باري، تقهويت في باري، ورجعت من باري لسانتاندير ب 12 اورو، ودوزت نهاري كامل، وفي الاخر وصلت للوجهه ديالي اللي هي سانتاندير. وصلت مع العشيه، خديت الطوبيس بالزربه من هنا من سانتاندير، كنعرفها مزيان. هبطت في بلاصة دي ستاسيونيس، جبت عليها من تمايا مع ال tunnel، مع النفق، خرجت في calle خيسوس دي موناستيريو، درت مشيت ل calle بورغوس، مع calle بورغوس دخلت في calle فارغاس، طلعت مع واحد السنطه escaleras mecánicas ولا السنطه ديال الالكترونيك اللي كتطلع، طلعت حتى calle التا او calle ايساك بيرال، درت على اليمين، لقيت راسي في الدار و 12 اورو وقهوة ب2 اورو و50 في باري. تحياتي لكم، نتمنى يكون عجبكم story time، نتلاقاو في story time اخر. هذا خوكم يوسف، كنحييكم وتهلاو ليا في راسكم بزاف. تحياتي.